اللغه اللي هي بتاعت الصياغه او اللي هي بتاعت الصياغ. دي لغه احنا واخدينها بقى لنا فتره كبيره جدا، دي لغه من ايام الارمن ومن ايام اليهود، اهلنا وهم بيتكلموا كده هم ورثوها لنا بالصدفه، يعني مش حاجه مثلا ان احنا يعني مثلا هو قاصد ان هو يعلمها لي او ان هو قاصد ان هو يعرفها لي، لكن احنا بنتكلم بيها ما بيننا وبين نفسنا. في عندنا كلمه اسمها يافت، كلمه يافت دي كلمه مشهوره قوي. يافت دي يعني انا لما بشوف مثلا حته الذهب دي بقول عليها دي حاجه يافت، دي حاجه حلوه. وفي كلمه تانية اسمها عشفور، عشفور دي هي اللي هي الحاجه المتشفره، المتشفره دي يعني هي حاجه مش حلوه او حاجه احنا مش بنفضلها قوي. ودي عاده لما بنبص على حته الذهب مثلا بنبص على حاجه مش عاجبانا، حاجه مش مرتاحين لها عامه بنقول كده. الارقام زي مثلا رقم 2، 2 يعني شنايه، نقول شنايه. فدي برضو حاجه من ضمن اللغات. طبعا احنا هنا الصاغه، كل المحلات هنا في الصاغه دي محلات متوارثه، يعني اجيال، ما فيش حد يعني مثلا غريب او كده او جديد فيها او كده.